شو الشيء المستعد انك تدفع 10 سنين من عمرك عشان تجربه او تحصل عليه؟ بيت، سيارة، سفر. صعبة. ال10 سنين شايفها مدة طويلة، بس تخيل انه من اصل 7.5 مليار شخص بالعالم 1 مليار وافقوا انهم يستخدموا منتج باخذ 10 سنين من عمرهم، وهو الدخان. بس انا اليوم مش جاي ضدهم، انا اليوم جاي عشانك كمدخن وغير مدخن، ارجعك شوي بالزمن لورا، لطبيب بنصح كل مريض انه يجرب الدخان لمدة 30 يوم على الاقل، وانه رح يشوف الفرق بحياته للافضل. ومو بس هيك، برنامج الاطفال زي برنامج فلينستون رح يعرض الدخان كمنتج طبيعي بيستخدموه. غلاف المجلات زي التايم ماجازين رح تكون حاطه الدخان. رح تشوف احداث ثانيه زي على الكفر لهذه المجله زلزال مثلا اللي ضرب المكسيك سنه 1985 وقتل 5000 شخص. بس اللي ما بتعرفه او بيعرفوه شركات الدخان وساكتين عليه انه هو بيقتل 7 مليون شخص سنويا، يعني اكثر من 14,000 زلزال. حادثة التصادم القطار اللي صارت بمصر وقتلت اكثر من 20 شخص وعشرات الجرحى. تخيل انه الدخان بيقتل وبيعمل 16,000 تصادم باليوم، بيقتل لنا عدد مهول من الاشخاص. بس ما دام الموضوع هيك واحنا عم بنحط الدخان مع حوادث طبيعية وحوادث عم بتقتل البشر، لما ببساطة نسكر شركات الدخان وننهي الموضوع. احنا اوريدي عم ندفع ملايين على حملات توعية، حملات ضد التدخين، وعشان نطلع علاجات وأدوية لمكافحة الدخان والأمراض اللي بتسببها. هذا الموضوع مستحيل، لأنه زي ما ذكر الصحفي هوفمان بكتابه التجارة القذرة اللي هو تجارة الدخان، بسنة 2015 كانت أرباح شركات الدخان 62 بليون. تخيل 62 بليون، وعلى الكف الثاني من الميزان حياة 7 مليون شخص. برأيك مين رح يرجح معهم؟ إحنا ولا هم؟ أنا إسراء شعبان وهذا The Brain. بس لنكون واقعيين، برضو شركات الدخان بتعمل لمصلحتنا. وقفت الإعلانات، وعلى كل غلاف لعلبة الدخان بنشوف إعلان بيحكي إنه الدخان بسبب الوفاة، لكن هذا الشيء للأسف كان رغم عنهم مش بإرادتهم. بعد 10 سنين بحرب بالمحاكم عشان يعطوك حقك بالدخان، الرئيس الأمريكي ريتشارد نيكسون سنة 1970 بعد تقرير وصله إنه الدخان هو السبب الرئيسي للوفاة بأمراض القلب والرئة، قرر إنه يوقف الإعلانات، ووقف وطلب منهم إنهم يحطوا هذا الإعلان على الكفر تبعهم، لأنه كان السبب الرئيسي لأنه الأمهات عم بيفقدوا أطفالهم في أرحامهم، وبالتالي اجبروا على هذا الشيء عشان يقدروا ينزلوا منتجاتهم للسوق، يعني لمصلحتهم مش لمصلحتنا. ليش شركات الدخان كانت تدفع ملايين على الإعلانات؟ عشان يذكروك بالباكيت اللي بجيبتك؟ أكيد لا، كانت موجهة للأشخاص اللي عمرهم أقل من 18 سنة اللي هم 90% من زبائنهم، برسالة مباشرة كانت إنه الدخان فقط للبالغين، بيستفزوا المراهقين إنه أنت غير قادر أو واعي أو مش قادر تكون زي مثالك الأعلى وتدخن. عشان هيك كانوا بيتوجهوا أكثر للتدخين. واحدة من الأشياء الموجودة حالياً البزنس مان الناجح اللي بنشوفه بالأفلام، قاعد ورا مكتب وماسك سيجارة وعم بدخن، بدلته وسيجارته هم أساس نجاحه، وحتى لما يكون تعبان ومرهق سيجارته هي الحل. وحتى المراهقين الموجودين بالأفلام اللي هم الكول اللي عم بدخنوا ربطوا الدخان بأسلوب الحياة بشكل غير مباشر. شركات دخان بتأكد إذا أنت مدخن ورح تموت من الدخان على الأقل رح تكون أعطيتهم $9,000 قبل ما تموت. مو بس هيك، صحتك، نفسك، رئتينك، ريحتك السيئة والكانسر اللي صار معك من وراء الدخان من وراك أنت ومن وراء قرارك. بس إذا أنت شايف إنه قرارك رح يتغير ورح تترك الدخان بيوم لأنه في إشي ممكن يصير بحياتك، شو هو؟ دراسة انعملت على 71,000 شخص وحطوا قدامهم 15 سبب هو اللي كان إنهم تركوا الدخان. السبب الأول والرئيسي كان الجلطات القلبية. الأشخاص اللي بينجوا من الجلطات القلبية اللي سببها الدخان، لأنه أنت لما يصير معك جلطة بعمر 30 و40 سنة مش زي عمر 70 و80، احتمال نجاتك أكبر. عقلك بهاي المرحلة لما يقعد بالمستشفى ويحس رح يطلع من منطقة الكومفورت زون، الراحة، فبالتالي رح يخاف ورح يحس الدخان هو عدو إله وما رح يرجع له. بس لما تصير معك انت عن جد ممكن تكون تنجو ولا تموت منها. بس ما دام عقلك عارف انه الدخان رح يقتلك، ليه بكمل؟ لانه بعد اول 10 ثواني انت بتدخن، الدم بيحمل النيكوتين وبيطلعه للدماغ. على المستقبلات النيكوتين بتحفز بالتالي افراز الدوبامين والاندروفين، هرمونات بتعطيك شعور بالراحه والسعاده، بتسيطر عليك. يمكن اول 10 20 100 سيجاره هي اللي كانت مسيطره، بس بعدين انت صرت محبوس بهدول الهرمونات اللي معطينك شعور بالراحه والسعاده. بس تأكد انه مع الوقت لما تبطل دخان
المستقبلات رح يقلوا وبالتالي افرازهم بيرجع للوضع الطبيعي. قادر عقلك انه يرجع 100% لشخص عمره ما دخن. ومش بس هيك، حتى جسمك بعد 20 دقيقة بس بتترك الدخان نبضات قلبك بترجع طبيعية. بعد 12 ساعة الكربون الزايد بيطلع من جسمك. وبعد 10 سنين احتمال اصابتك بالجلطات القلبية بتنزل للنص. وبعد 20 سنة انه يصير معك سرطان رئة كأنه عمرك ما دخنت. مو بس هيك، انت بتحمي 600,000 شخص بيموتوا سنويا من التدخين السلبي. انت قادر تكون واحد من اثنين، اما زي المانيا واستراليا اللي حطوا قوانين صارمة بتخص التدخين وبالتالي موضوع الدخان صار عندهم اضراره كثير اقل، او زي البرتغال اللي استنت سنين عشان تفرض قوانين لحد ما صار عندهم يموت 10,000 شخص سنويا بالدخان. انت بتقدر تاخذ القرار يا هلا يا لما تصير الكارثه. اتاكد انه شركات الدخان عمرها ما رح تتركك. اذا قررت بيوم انك تترك الدخان رح يعطوك بديل برستيجه اعلى، سيجاره الكترونيه. واذا ما بدك هدول الاثنين، هاي الارجيله اللي هي مش دخان مع انه ضررها اكثر من الدخان. انك تترك الشركات هاي كلياتها هو قرارك. بالنهايه علاقتكم رح تنتهي، بس انت رح تحدد مين اللي رح ينهيها. جسدك وعقلك هم كنزك، فحافظ عليهم. شركات الدخان مش هدفها تقتلك، لكن ببساطة هي غير مهتمة إذا صار هذا الشيء. إسراء، بتقبلي بسفرة مقابل 10 سنين؟ يعني سفرة و10 سنين لازم تكون على القمر.